سلام شيرات، سلام خواتاتي، كي راكم بخير غاية؟ لاباس؟ راكم ملاح؟ الحمد لله يا ربي. الشيرات جبت لكم اليوم وصفه les madeleines كيما تاع المحلات، وصفه سهلة ماهله ما فيهاش مقادير بزاف وتجي كيما تاع المحلات. j'aime و commentaire la vidéo وما تنساوش partage الفيديو خواتاتي. الفايدة والحصول والمهم اللي هو عندنا، نبداو بهذه الوصفة تاعنا. نجيبو زلافه ولا نجيبو باسينه اللي رايحين نخدمو فيها، نجيبو زوج حبات تاع البيض نحطوهم كيما هكا، نديرو الحبة الاولى ونزيدو الحبة الزوجة. البيض تاعنا ما يكونش في الفريجيدار، تكوني مخرجاته من قبل ومخلياته برا هكاك باش نضمنوا نجاح الوصفة. نزيدو الحبة الثالثة تاع البيض. الا كان البيض تاعك كبير ديري زوج حبات برك يكونوا كبار، ولا كان البيض تاعك صغير ديري 4 تاع الحبات ولا 3 تاع الحبات نتيا، وشوفي الحجم تاع الحبة تاع البيض تاعك. هنايا درت 3 حبات، انتي قلت لك الا كان البيض كبير ديري غير زوج، بصح الا كان البيض صغير ديري كيما انا. المهم درت هنايا la vanille، كانت عندك la vanille poudre ديري، كانت عندك la vanille liquide ديري، هي la vanille اللي عندك ديريها بصح زيدي شوية. انا ما بغيتش ندير ال zeste تاع الليم parce que عندي بناتي ما يبغوش هذاك le goût تاع الليم في les madeleines. درت la vanille، انتي لا بغيتي ديري le zeste تاع الليم زيدي شوية تاع الليم. هنا درت السكر، نقصت شوية، نقصت قد زوج صباع تاع السكر، وانتيا بغيتيه حلو بزاف ديري كاس معمر تاع السكر، هي الحلاوة تبقى عندك. انا ما نبغيش ال madeleine يكون حلو بزاف وما نبغيش هذاك ال madeleine يكون صامط، يكون حلاوة وسطية. هذه هي. نخلطوا هاد المكونات تاعنا بال fouet، ما تسحقي ni batteur ni والو، غير بال fouet، وبداي تخبطي في هذاك السكر والبيض و la vanille. المهم هنا اش غادي نزيدو شوية تاع الزيت. عندنا الزيت نديرو نص كاس تاع الزيت، نص كاس تاع الزيت، ما نديروش كمية كبيرة parce que كي نديرو كمية كبيرة تاع الزيت في les madeleines، les madeleines تاعنا يجونا ميدمين ويجو يتفتوا للداخل، ما يجوش شابين. هنا نديرو نص كاس تاع الزيت، نديرو هذاك النص نقسموه على زوج، نديرو النص الاول ونبداو نخلطو حتى يدخل هذاك الزيت، ومن بعد نزيدو النص الزاوج تدريجيا ونبداو نخلطو غير بشوية. ما ديريش الزيت دفعه واحدة، ما ديريش دفعه واحدة، يعني ما تفرغيهش خطره واحدة، بداي ديري غير بشوية وتضربي بال fouet تاعك. ما تسحقي ni batteur ni والو في هذه الوصفة. قلت لكم هذه الوصفة تجي بزاف بزاف شابه، تخدميها وديري منها يعني تقطع لك كمية لاباس بها، surtout لو عندك دراري يدوا لهم l'école، ولا عندك ضياف يجوك، ولا تكوني خارجه رايحة ضيفه هكا عند اختك، ولا رايحة لداركم، ولا ديريك شغل هكاك باسينه تاع madeleine وتديها معاك حبيبتي. خلطي مليح مليح هنا بهذا ال fouet، ومن بعد نزيدو كاس ناقص الصبع تاع حليب، كاس ناقص الصبع تاع حليب، يكون دافي ما يكونش بارد، يكون دافي. خلطيهم غاية الغاية، ومن بعد نبداو نكيلو في الفرينة تاعنا. كي نكيلو الفرينة على حساب، انا ما نجمش نعطيك الفرينة شحال parce que كل فرينه والجودة تاعها، كاين الفرينة اللي تشرب وكاين الفرينة اللي ما تشربش. هنا دوك تشوفي حنخلط هاد المكونات كما راكي تشوفي هكا، ونبدا ونزيد قوطي ياغورت، نزيد قوطي ياغورت هنا قبل لا نديرو الفرينة، نزيدو قوطي ياغورت. هاد القوطي تاع ال yaourt normalement نديره مع الاول، بصح انا حبيت نديرو مع التالي كيما هكا باش يعطينا هذاك le goût تاع ال yaourt، صافي le goût تاعو يجي بزاف بزاف شباب. هنا درت زوج مغارف من هذاك الياغورت، ومن بعد نزيد له مغرفه تاع الخل، نخلطها مليح مليح ونفرغها. هذاك الخل علاش نديروه؟ باش يعطينا شغل كل محسن في بلاصة المحسن نديرو الخل، يعطينا واحد الخفية في les madeleines تاعنا ويجونا خفاف لداخل، ويعطيهم واحد الحموريه، يجو حمرين كيما les madeleines تاع الكوشة تاع اللي يتباع تاع المحلات. المهم هنا درت كاع هادو، دوك راح نزيد نكيل بالفرينه. درت كاس تاع الفرينة كيما شفتوه معمر، راح نزيد له الكاس الزاوج، ومن بعد ندير خميره الحلويات، ندير زوج باكيات خمارة تاع الحلويات كيما هكا، هادي نوفا، ندير زوج كاملين ما تنقصي منهم والو. ومن بعد بداي تخلطي بال fouet، خلطي للداخل على شكل tourbillon باش هذيك الفرينة ولا هذيك الخماره ما تتزربعلكش تروح لك في الهواء. خلطي شغل tourbillon من الداخل، تبدا هذيك الفرينة طيح لك في الوسط، ومن بعد خلطيها غاية الغاية كيما هكا، وتكوني محمية الكوشة تاعك من قبل، خلطيها مليح مليح. انا دات لي زوج كيسان تاع الفرينة وزدت معاها زوج مغارف، زوج كيسان معاها زوج مغارف. انتي شوفي، ولا بغيتي ديريهم choco في بلاصة زوج مغارف هذوك اللي نزيدوهم تاع الفرينة، انتي زيديهم شوكولا كاكاو غبرة، ولا بغيتيهم vanille كيما هكا. خليهم vanille، انا نبغيهم vanille كيما هكا، بصح تاع الشوكولا يجوا le goût واحد اخر وهادو يجوا هكا. هنا نعطيك واحد الطريقة، الا نكملوا لك les caissettes ولا ما عندكش les caissettes، قطبي papier cuisson، قطعية carré، ومن بعد روحي اللقنوته تاعو في الوسط كيما هكا، قطعي هاك وهاك، خالفي يعني خالفيهم وروحي ديريهم في وسط les caissettes، راح تجيك واحد الحبة تحفة تحفة. هنا نكمل كاع نعمر هاد القبابش تاوعي كيما راكي تشوفي فيهم هكا، نعمرهم كاع وما ندير لهم والو، نزرب عليهم غير شوية سكر من الفوق وندخلهم للكوشه يطيبوا على 180 درجه. هنايا نطيبهم من التحت، كي تشوفي الحبة تنفخت شعلي عليها من الفوق، هو الصح تاعو طياب من التحت، كي يطيب من التحت خلاص تشعلي عليه من الفوق. علاش؟ غير باش يتحمر، هذا ما كان. هنا نعمر كاع هذوك القبابش هنا كيما راك تشوفي فيهم وندخلهم يطيبوا. هاد ال madeleine هذا يجي بزاف شباب ويجي ساهل وما يديش الوقت، والبنه تاعو تجي كيما تاع برا، surtout كي يصبح تجي عنده واحد le goût ما تامنيش، تحسبي شريتيه. وتبغي تكبري الحبة كبري الحبة، تبغي تصغري الحبة صغريها، تبغي ديريها في des moules اخرين، يعني انتي واش تبغي، parce que ال madeleine فيه اشكال واشكال، ماشي غير كيما هكا. بصح حنا دائما نبغوا هذا الشكل هذا تاع الحبة تاع ال madeleine. هنا عمرت كاع هادو les madeleines تاوعي كما راك تشوفي فيهم هكا، نستفهم مليح وندخلهم للكوشه يطيبوا. هنا كي يطيبوا لي نخرجهم يعني ونحطهم في صحن التقديم. هنا حندير لهم شوية تاع السكر كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة هذه، ونقول لك الا وصلتي هنا وما درتيش j'aime و commentaire، نقول لك روحي ديري لي j'aime و commentaire و partage la vidéo. وهذه الوصفة خبيها parce que madeleine ناجح 1,000,000%، ماشي غير ناجح، ناجح 1,000,000,000%، من الخطرة الاولى ينجح لك، و jamais تقولي ما ينجحليش ولا تقولي ال madeleine غادي يولي يخسر لي ولا يجيني معجن. هذا ما يجيكش معجن، هذه الحاجة الاولى. يجيك ساهل في الخدمة تاعو، يجي بزاف خفيف لداخل، تقولي قطن ماشي زعما تقولي madeleine. دوك رايحة نحل لكم حبه وتشوفوها كيفاش جا داير من الداخل. هنا راه حامي ما خليتوش يبرد، وشوفوا لي تاع ال papier cuisson كيفاش جات شابه شابه، راكم تشوفوا، شوفوا الحبة كيفاش جات دايرة وجا طايب ما شاء الله، واحد الحموريه كيما تاع المحلات، يعني madeleine تاع المحلات. وانتي تبقى عندك تبغي ديري الحبة كبيرة، تبغي ديري الحبة صغيرة. ونقول لكم اخواتاتي ما تنساوش j'aime واشتراك في القناة، هكا القناة تاعنا تزيد تكبر وتزيد تبان ان شاء الله. والقناة تاعي هنايا اخواتاتي لازم تبارطاجوا la vidéo وديروا لي j'aime وديروا لي اشتراك، parce que كيما نقولوا الاحصائيات تاعها هبطت كاع، هودت، ما راهيش يعني شغل اليوتيوب ما راهش يبارطاجيها، ما راهش يبارطاجي لي القناة وما راهش يبارطاجي لي la vidéo. نقول لكم هنايا الا بغيتو عجبتكم la vidéo ديروا لي partage وديروا لي اشتراك و like باش يرفدها اليوتيوب ويبارطاجيها لي في القنوات الاخرين ولا عند الناس اللي ما شافوش la vidéo. وهذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، قارعوا لي في فيديو جديد ان شاء الله. ومازال كاين تحضيرات رمضان، ومازال كاين اطباق رمضان، وكاين تحليات رمضان، ومازال كاين مشتريات ان شاء الله بربي، مشتريات تاع الاواني رمضانيه، مشتريات بزاف صوالح اللي راح نبارطاجيهم مع خواتاتي. نقسم لكم الحبة، شوفوا الحبة كيف جات من الداخل، جات مثقبه ما شاء الله، ما جاش معجن، جا خفيف، جا خفيف خفيف ريشه. خواتاتي غير جربوه وخلوا لي في les commentaires. قلت لكم هذا ال madeleine روعه روعه روعه. شوفوا الحبة تاعو كيفاش شابه. هذه خواتاتي ما نطولش عليكم بزاف، جربوا هذه الوصفة وخبوا هاد la recette عندكم، رايحين تسحقوها ان شاء الله باذن الله. ولكم مع السلامة، تلقاو في فيديو جديد ووصفه جديدة. مع السلامة اخواتي وحبيباتي.